عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ امور مزيانه؟ كلشي بخير وعلى خير. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. مهم اليوم نهار جديد، اليوم اثنين، ودابا انا يومين ما حطيت والو في القناة، عيانه شوية ومبرزطه، والله العظيم الا مبرزطه. اليوم الدخول المدرسي ما ديتش ولدي، الحالة ضعيفة راكم عارفين. المهم ان شاء الله انا غنديه، ولكن الله يدير تاويل. انا ضروري غندخل ولدي المدرسة، غير كونوا هانيين. ضروري انا غنبارطاجي معاكم اللي غنمشي. كنتو كتسمعوا صوت البرد، عرفتي شنو؟ انا من قبيلة وانا جالسة كنتسنى، عرفتي شنو؟ حق الله ظهري تنفخ ليا بالبرد. باقي ما جاوش صحاباتي باش نبداو نخدمو، باقي ما جاش ال patron. المهم الخوت انا والله الا كنت جالسة، عرفتي نفخني البرد، بقيت جالسة وانا نقول والله حتى اجي ندير فيديو partager في القناة. شحال ما درت، يومين ما درت والو، والله الا ندير فيديو. بغا نديرو غير صغيور، غنبارطاجي معكم اليوم عاوتاني النهار ديال الخدمة، يعني غنديرو صغيور حيت اصلا الويفي عندنا ضعيف، ما كيلوحش ليا الويفي الفيديوهات. كنشارجي ليهم connexion باش كيتلاح ليا، كنشارجي ليهم connexion، يعني فهمتي؟ فيديو يمشي لك بواحد 30 درهم ولا 20 درهم، كتجي شوية قاصحة. المهم ما ديوش على هادشي، راه حيت الخدمة غير حدا الدار، كنخرج نسيق غير الموبلات اللي حدا الدار، داكشي علاش كنخرج بزيف بحال هكا ولا زيف كنحزمو هنايا. المهم اليوم عندنا 6 الموبلات غنطربوهم، دعوا معايا ودعوا معايا يا ربي تغلبني على الزمان. وحق الله شوفوا راه نتوما باش تعرفوني مريضه، شوفوا عيني كثير. دعوا معايا يا ربي تغلبني ويا ربي ندخل ولدي المدرسة في اقرب وقت. الصراحة وحق الله هادشي دابا جالسة وكنشوف كاع العيالات غاديين ملبسين وليداتهم وغاديين المدرسة، درني خاطري شوية، ولكن ماشي مشكل. لا ضروري غندخل ولدي، واخا نتقاتل واخا ما عرفت شنو ندير غندخل ولدي. الشهر باقي بعيد، وان شاء الله انا في هذا الشهر غنتخلص من اليوتيوب. اليوتيوب حتى هو باقي بعيد. اليوم يلاه ما عرفت شي 4 ياك ولا 5، 4 اليوم، يعني باقي بعيد هذا الشيء. المهم الصبر وصافي. اصلا شهر 9 غير كيكون غير التقياد، باقي القراية ما كايناش. المهم دعوا معايا الخوت وصافي، يا ربي تغلبني ويا ربي يا ربي تقدرني تنخلي ولدي ما مخصوص من حتى شي حاجة. وحق الله كنحاول ما امكن انني فيما يقول لي ماما بغيت، كنحاول ماما بغيت هادي، ماما بغيت هادي، كنحاول انني نوفر هادي. دابا البارح مسكين كان هو مشى هو ولد اختي، دات اختي ولدي يحسن ومشى معاهم، ويجي ويقول لي ماما حتى انا غاديني حسني ليا وتشري ليا شكاره ديال سبايدر مان ولا trousse ديال سبايدر مان وستيلو ديال سبايدر مان وديني نقرا. قالت لي صافي حبيبي ضروري غادي نشري لك هادشي وغنديك تقرا. دابا ضروري انا خصني نشري ولدي شكاره ديال سبايدر مان ضروري، ونشري ليه داكشي اللي بغا باش ما يحسش بالنقص، باش يحس بيا انا راه كاين انا ماماه وانا باباه. دعوا معايا الخوت، تهلاو ليا في راسكم وبقاو معايا. دابا انا نبارطاجي معكم لقطات خفيفة اليوم غير باش نكمل واحد 5 دقائق نلوح فيديو صافي، فهمتوا؟ حيت شحال ما لحت. ايوا تهلاو ليا في راسكم مزيان وما تنساوش دعيواتكم. المهم الخوت حنا دابا في العمل، دعيو معايا صراحة والله الا العمل عباده وطرف الخبز واخا صعيب شوية، ولكن الحلال راه هو هذا. دعيو معايا الخوت. وانت دابا راه في الموبل الرابع ياك؟ الرابع.